عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله درس كالكول نيميريك ايدونتيتي روماركابل اي بويسونس. درنا دو بارتي غنخليه لكم في صندوق الوصف اللي ما شافوش يشوفوا، وغنكملوا شنو اللي باقي لينا. وصلنا لي زوبيراسيون سيغ لي بويسونس دان ميم نومبر، غنديروهم اليوم وغنديروا لي زوبيراسيون سيغ لي بويسونس دو ميم اكسبوزون. دونك هنايا soit A et B, deux nombres non nuls, et N et P, deux entiers relatives. Donc, lorsqu'on a A à la puissance N fois A à la puissance P est égal à la puissance N plus P. هنا بالنسبة إلا كان عندنا لو ميم نومبر، يعني لو نومبر الأساس بحال والإكسبوزون مختلف، الأس مختلف. لكن الا كان عندنا، انا غادي نديرهم لكم ندمجهم لكم بجوج ما يتخلطوش لكم، لانهم كيتخلطوا التلاميذ في الامتحانات. سوا ا et b deux nombres non nuls et n un entier relatif. On a a fois b, le tout fois à la puissance n est égal à la puissance n fois b à la puissance n. دونك هنايا كيتغلطوا التلاميذ. علاش؟ هنا الا كان عندنا لو ميم اكسبوزون، ملي كيكون عندنا هنا لو ميم نومبر، اش كنديروا؟ هاد القاعده هذه نيشان، هاد القاعده نيشان حنا غنشوفها دابا في التمارين باش ما يتغلطوش لينا. الا كان عندنا الاساس بحال والاس اللي مختلف، كنديروا اساس واحد، يعني لو نومبر واحد، والاس الاول زائد الاس الثاني. دونك هنايا ليكسبوزون الاول زائد ليكسبوزون الثاني. لكن هنا ملي كيكون عندنا لو نومبر مختلف، عندنا الاساس مختلف والاس بحال اش كنديروا؟ يا اما كنعملوا به يا اما كل واحد كنحسبوه بوحدو. هنايا كنديروا ا لا بويسونس ان فوا بي ا لا بويسونس ان، يعني كل وحده كنحسبوها بوحده. نشوفوا هنا في التمارين، هنا غير كنشوفوا في التمارين كنعرفوا. مثلا هنا هاد التمرين الا شناه هنا غادي نعرفوا لو ميم نومبر والاكسبوزون مختلف. لو نومبر عندنا 5، دونك هنا اش غنديروا؟ لو ميم نومبر كنديروا هذيك القاعده ديال ا لا بويسونس ان بلس بي، مثلا ا لا بويسونس ان فوا ا لا بويسونس بي ايت ايغال ا لا بويسونس ان بلس بي. دونك هنا غنديروا 5 ا لا بويسونس 4 بلس 2. علاش؟ عندنا لو ميم نومبر. هنا ملي كيكون عندنا، نشوفوا هاد التمرين، عندنا شي تمرين هنا فيه لو ميم اكسبوزون ولكن عندنا ما عندناش لو ميم نومبر بحال هذا دابا هاد الا بغينا نخرجوها عندنا هنايا لو ميم نومبر، ولكن لو ميم ما عندناش لو ميم نومبر، يعني عندنا 5 و2 ولكن عندنا لو ميم اكسبوزون. دونك هنا اش غنديروا؟ هاد لو ميم اكسبوزون غنديروا هاد القاعده هنايا، هاد القاعده هادي. دونك هنا a fois b, le tout à la puissance n est égal à la puissance n fois b à la puissance n. هنا اذا غادي نطبقوا هذه القاعده، غنطبقوها هنايا، نخرجوا هاد العمليات بجوج. دونك خديت هذه à la 5 à la puissance 4 fois 5 à la puissance 2، وخديت هذه e est égal 5 fois 2 le tout à la puissance 6. إذا اش غنديروا؟ هنا غنطبقوا القاعدات. هنا عندنا لو ميم نومبر وعندنا ليكسبوزون ماشي بحال. دونك لو ميم نومبر غنديروا نومبر واحد ليكسبوزون الاول بلس ليكسبوزون الثاني. هنا لا غادي نفرقوها، غنديروا مثلا 5 à la puissance 6 fois 2 à la puissance 6، وكل وحده غنحسبوها بحال راسها. هنا est égal 5 à la puissance، هنايا 4 plus 2 إذن à la puissance 6. تايو هنايا الا بغينا نحسبوها، يا اما غادي نحسب باش الطريقه اللي جاتنا سهله، يا اما غنحسبوا هذه بوحدها وهذه بوحدها غادي نضربوهم، او غنحسبوا هذه. الطريقه اللي بانت لنا سهله هي هذه، 5 في 2 هي شحال؟ هي 10 على بويسونس 6. اذا القاعده اللي كنستعملوا بزاف، عقلوا على هذه، هي اللي كنستعملوها بزاف. اما القاعده الاخرى راه كل وحده كتحسبوها لراسها باينه. هنا عندنا الا كانت عندنا ا لا بويسونس ان لو تو ا لا بويسونس بي هي est égal à la puissance n fois p. هاد القاعدة a la puissance n le tout à la puissance p est égal à la puissance n. هادي يعني ملي كيكون عندنا هنايا هاد القوس يعني كنردوه ضرب n fois p. بحال هنايا مثلا كيفاش نخرجوا بحال هاد العملية هادي، عندنا a la puissance moins 3 le tout à la puissance 10 est égal، هنايا نديروها a la puissance moins 3 le tout à la puissance 10 est égal à la puissance moins 3 fois 10. Donc est égal à la puissance moins 30. Donc نرجعوا لهاد القاعدة a à la puissance، يعني le même nombre اللي عندنا a à la puissance n sur a à la puissance p est égal à la puissance n moins p. عندنا هنا le même nombre، يعني كنحطوا واحد، لأن نفس الأساس كنحطوا أساس واحد، يعني الأس الفوقاني كنقصوا منه الأس التحتاني. ملي كنجيو نطبقوا هنا في التمارين كتجينا سهله،
باغ اكزومبل عندنا بحال هاد التمرين هذا، هيا 9 على 9 أس 11 على 9 أس 7 est égal 9 à la puissance 11 moins 7 est égal 9 à la puissance 4. دونك هنا كنطبقوا هاد القاعده نيشان كنخرجوها بسهوله. هنا عندنا لو ميم نومبر، يعني نفس العدد اللي كاين في البسط كاين في المقام، ولكن الا كان عندنا لو نومبر مختلف، مثلا هنا عندنا بي، اشنو كنديروا؟ اذا ما كنبقاش عندنا هاد القاعده غنطبقوها، نطبقوا قاعده اخرى. اذا غنحسبوا كل واحد بوحدو. هنا غنحسبوا ا لا بويسونس ان بوحدها، وهنا بي لا بويسونس بي بوحدها. ايتيغال لو تو كنديروا هكايا ا سور بي لو تو على بويسونس ان. هادي يعني كنخرجوا تقريبا، يا اما نخرجوا على حسب شنو جانا ساهل في التمارين، يا اما نخرجوا البسط بوحدو والمقام بوحدو، يا اما غنجمعوهم حتى نخرجوهم. مثال الا كانت عندنا مثلا 4 على 2 كلشي على بويسونس 3، يعني الا غتجينا ساهله من الاحسن ان 4 على 2 هي شحال؟ هي 2 على بويسونس 3، يعني كتجينا هكا اسهل، كنخرجوها بهذه الطريقه وباش كتجينا اسهل. دونك هدايا هاد القواعد درناهم بجوج في خطره وحده، يعني دمجتهم باش نفهموهم، يعني هاد لو بروميي بروبريتي وهادي. دونك حنا غنديروا واحد التمرين مخلط فيه من هنا ومن هنا باش نعرفوا اش من قاعده غنطبقوا. مثلا الا شفنا هاد التمرين 14 عندنا هنا مخلط ما بين كاع لي بروبريتي اللي قرينا، غادي نلقاوهم هنايا. كيفاش غنخدموهم؟ عندنا هنايا 3 على بويسونس 5 فوا 3 على بويسونس موان 2. دونك هنا اش من قاعده غنطبقوا؟ نيشان غنديرو هذيك ا لا بويسونس ان موان بي، لان عندنا لو ميم نومبر. اذا هنايا غنديرو 3 أس 5 في 3 أس ناقص 2 إيتيغال، هنا غنديرو 3 أس 5 ناقص غنديرو ناقص 2. إذا هنايا 3 أس 5 ناقص هي زائد 2، إذا هي 3 5 زائد 2 أس 7. دونك احنا خرجناه. هنايا 17 على بويسونس 5 لو تو على بويسونس 3، اشنو كنديروا ليها؟ اش من قاعده؟ هي ا على بويسونس ان لو تو على بويسونس بي، دونك ا على بويسونس ان فوا بي. اذا هنايا 17 عندنا لا 17 على بويسونس 5 لو تو على بويسونس 3 est égal 17 على بويسونس 5 fois 3 est égal à la puissance 17 على بويسونس 15. عندنا هنا هاد بي، هي بي est égal 4 على بويسونس 5 sur 4 على بويسونس 1. اش غنديرو؟ هي القاعده ديال a على بويسونس n sur a على بويسونس b est égal à a على بويسونس n moins p. اذا ملي غنطبقوها هنا غنديرو 4 على بويسونس 5 sur 4 على بويسونس 1 est égal 4 على بويسونس 5 moins 1 est égal 4 على بويسونس 4. هنا علاش حطوا لينا هذا؟ هذه 12 موان، هنا عندنا 12 على بويسونس موان 4 سور 5 على بويسونس موان 4. هنا بغاو غير يجربوا، يعني تقريبا غتخرجها عاديه، تخرج هذه بوحدها وهذه بوحدها، او غادي دير يعني لو تو ممكن نديرو بحال هكايا 12 على بويسونس 4 سور 5 على بويسونس موان 4 est égal لو تو sur moins 4 est égal 5 sur 12. كتقلبها وكتولي على بويسونس 4، يعني كتولي مقلوبه، باش هنا ما كتحيد لك هذوك لو موان، حيت هذا غادي تطلعوه هذا غتهبطوا باش كتولي كتحيد هذوك لو موان. وممكن تخرجها هكا، كتخرج 5 على بويسونس 4 sur 12 على بويسونس 4، كتخرج كل وحده بوحدها. عندنا هنا دي 1,2 على بويسونس 6 فوا 4 على بويسونس 6 est égal. هذه شنو غنديرو؟ القاعده عندنا هنا ما عندناش لو ميم نومبر، عندنا لو ميم اكسبوزون. اذا كنديرو 1.2 في 4 لو تو على بويسونس 6، هنا غادي نخرجوها بوحدها. اذا est égal 4.8 لو تو على بويسونس 6. عندنا هنا اف est égal 11 على بويسونس موان 3 لو تو على بويسونس 4 est égal. هنا غادي نديرو الضرب موان 3 فوا 4 est égal 11 على بويسونس موان 12.
اذا هنا بالنسبه لهاد التمارين انا غادي نديرو لكم باش ما يجيش الفيديو طويل، انا نخرج لكم هاد التمارين ونخليه لكم ان شاء الله في الكوميونيتي في المنتدى، باش انك غادي لكم هاد التمارين باش تراجعوا وتشوفوا واش عندكم صحيح. ونتمنى تكونوا فهمتوا الدرس. الا ما فهمتوش شي حاجه خليوها ليا في التعاليق حتى الفيديو الجاي وندير التتمه اللي بقات لينا ان شاء الله.